الجزائر أجمل بلد في العالم. باينة jamais خرجتي من ولايتك، تكذبي على روحك. هذاك واش شتي، هذاك واش شتي. قال لك حقا ما حقا، واحد عمى زاد عمى وكبر عمى وتزوج عمى ودار له عمى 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 عمى، jamais شاف. نهار كان قاعد هك ربي رد له النظر، سبحان الله رد له النظر. الحاجة الأولى اللي يشوفها فار، شاف الفار، شاف فار فايت هاك، وربي نحلو النظر، نحلو النظر، عطاه له هذيك الثانية اللي شاف فار هكا يجري، تشوك الراجل تصدم قاعد وراح له النظر. ولاو يقولوا له لبسه هذه شحال شاب، يقولها تشبه للفارو. هذاك واش يعرف، تاكل ماكله لونها شباب يقولها لونها كي الفارو، لبسه لونها كي الفار، واللي يقول لهم غير لونها كي الفار. هذاك واش يعرف. هكاك انت قالت الجزائر اجمل بلد، لهذا يعز في قاع هذا. وين بغيتها تولي هي المخيره؟ هاك مأمن بلك بلادك هي المخيره. اخرج اخويا من البلاد تشوف المخير كي داير، زكوك يولي كاسكيطه، قالوتك تولي بيري، فهمت ولا؟ قالك اجمل بلد في العالم، اجمل زكي مش اجمل بلد، فهمت ولا؟ ايوا ديري غير يوتيوب اكتبي مدينة نيويورك، بوسعادة خير من نيويورك، اجمل بلد. تمنيك تاعكم يا اختي النفاق هذا انا ما قدرتش عليهم، على بالي الخريري ولا ما عرفتش انا الزقاق هذا، على باليش كاع منين جاو ربهم هذو كامل والله. Pourquoi tu manges seul? Ouais, je mange avec 3000 personnes. اروح نقول لك يا عثمان اسمك بزاف، ما عندي ما نزيد لك. القحاب يخراو عليك، فهمتني ولا لا؟ لا كاك تقول نتوما القحاب، احنا القحاب، ورا المشكل حنا القحاب خرجنا ودرنا التاويل، ça va بتنا برا تميزرنا، تعلمنا من الدنيا وعرفنا بليك الكرف اللي كيما انت لازم نبزقوا عليهم ونعفسوا عليهم ونفوتوا عليهم، فهمتني؟ يا الكافي يا الكرفه يا بوبالطو يا لي بوط يا راس القرنونه، حنا القحاب سفرينا تميزرنا بكينا تحقرنا تميزرنا، وجهنا اصبع الاتهام، واليوم نبولوا عليكم ونشريوكم بدراهمنا. دوكا القحاب اللي راهم يتزوجوا وبنات الفاميليا راهم قاعدين يستناو في المكتوب، فهمتني ولا لا؟ لا فهمت ولا لا؟ قالك القحاب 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 يغسلوك ويحدوك ويطبقوك ويبيعوك في ال marché ب 5 اورو، الا تجيب 5 اورو عاد.